بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا ماجد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم أسألك تحفة من تحفاتك تلم بها شعثي وتقضي بها ديني وتصلح بها شأني برحمتك يا سيدي. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك، ولا تحوجني إلى شرار خلقك، وإن لم يكن فكونه بكينونيتك ووحدانيتك اللهم انقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون، إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا كريم يا رحيم يا غني، صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك. يا واحد يا أحد يا ماجد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم أسألك تحفة من تحفاتك تلم بها شعثي وتقضي بها ديني وتصلح بها شأني برحمتك يا سيدي. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك، ولا تحوجني إلى شرار خلقك، وإن لم يكن فكونه بكينونيتك ووحدانيتك اللهم انقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون، إنك على كل شيء قدير.
يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا كريم يا رحيم يا غني صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك يا واحد يا أحد يا ماجد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم أسألك تحفة من تحفاتك تلم بها شعثي وتقضي بها ديني وتصلح بها شأني برحمتك يا سيدي. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك ولا تحوجني إلى شرار خلقك وإن لم يكن فكونه بكينونيتك ووحدانيتك اللهم انقله إلي حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا كريم يا رحيم يا غني صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك